اخوان السلام عليكم. انتم كتشوفوا واحد الظاهرة ملكه النحل. بان ليا النحل كيدور هنا في الارض، ولقيت مشيت قلبت ولقيت الملكة. دابا خرجت الملكة باش تلقح وطاحت في الارض. ملي طاحت في الارض ما بقاش باغية تنوض، حيت عندها واحد الجناح مقطوع. دابا طاحت في الارض وتجمع عليها النحل. انتم كتشوفوها هي، شوفوا الاخوان الملكة، ها هي الملكة، ها هي الملكة الشيا، ها هي الاخوان الملكة، ها هي الملكة الاخوان. ظاهره غريبة. علاش بعض الطرود ما كينجحوش؟ بهذا السبب هذا. بعض الطرود كتمشي تلقح الملكة وكطيح في الارض وما كينجحوش، وبهذا السبب الاخوان. عندما كتشوفوا دابا هذه الملكة هذه خرجت باش تلقح وطاحت في الارض وما غاديش ترجع للخليه. هذه هي الظاهرة الخطيرة لمربي النحل. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.